بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. يسعدني في هذا المساء أن أرحب بسعادة المحافظ وبأعضاء التدريس والحضور الكرام الموجودين معنا في تقديم هذه الندوة التي تختص بأسبوع البيئة. وأيضا انقسمت الطبيعة إلى عنوان عام، ثم بعد ذلك جزئت إلى طبيعة متحركة وطبيعة صامتة، وبإذن الله سوف نبحر بكم وننطق تلك الطبيعة. الحديث عن الطبيعة الصامتة، ومنها الشجر الذي يمثل نموذجا أعلى في الفكر الإنساني على امتداد تاريخه، فهي لم تفارق أي من الأديان القديمة والأساطير والعبادات والمعبودات جميعا في كثير من الثقافات، وهي حاضرة في واقع الإنسان غذائيا وبيئيا وزراعيا وطبيا أيضا. ودليل قصة الخلق الأول التي ثبت حضورها في حياة الإنسان في الجنة في قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وأيضا لها حضور في حديث الشعراء الجاهليون لاتصالها المباشر بحياتهم، حيث وصل تقديسهم لها إلى حد القداسة، فيما يذكر أن ذات الأنواط شجرة عظيمة خضراء كانت قريش ومن سواهم من المشركين يأتونها كل سنة فيعلقون أسلحتهم ويذبحون عندها ويقومون يوما. وأيضا العرب النخلة تعني شجرة الحياة. وأيضا نرى الشاعر الجاهلي الأعشى في العصر الجاهلي يفاخر بقوله لعلقمة الفحل: ألم ترى أن العراض أصبح بطنها نخيل وزرع نابت وفصائص. وأيضا يتغنى بذلك في العصر الجاهلي الطفيل الغنوي بقوله: إن شاقتك أضعان بجفن بينهم نعم بكر مثل الفصيل المكممة. تتصور الضاعنة في 8 صور، فالصورة تتآذر فيما بينها لتوحي بمعان قد يكون أبرزها معنى الخصوبة أو الاستعداد. للخصوبة يطلعنا هذا في صورة الضاعنة والفسيل المكمم. فالضاعنة والنخلة كما يفيدنا كما ذكرنا سابقا في التفسير الأسطوري هي صورتان من صور الأمومة أو الخصوبة التي يقول الدكتور علي البطل عنها: لقد جمع العرب الصور المختلفة للأمومة والخصوبة كالمهات أو الغزال من الحيوان، وأيضا النخلة والسمرة من النبات والمرأة من الإنسان. تلك فلسفة أسطورية ظهرت الرموز متجاورة عند تصوير الشعراء للمرأة، وهذا ما كنت في صورة طقوس الدين البدائي القديم. فقد كانت كثرة هذه الطقوس قد درست ولم يبقى منها إلا آثار باهتة. حتى الممارسات الدينية
ولكن نرى الصورة المترسبة في الشعر من الدين القديم هي آثار احتذاء الشعراء لنماذج فنية سابقة. من حيث ظهور الصورة المقدسة للأم بشكل غير واع عند حديثهم عن المرأة، إذ أجمعوا لها صفات الخصوبة والأمومة المعبودة التي ارتبطت بالأسطورة وهي الربة الشمس والعياذ بالله في الدين القديم في العصر الجاهلي. ولعل هذا ما يؤيد هذا التفسير هنا من قيد المشبه به من وصف المكمم: فالنخلة محاطة بما يمنع عنها الحر والبرد وكل ما قد يفسدها. كل هذه الرعاية حتى تتوفر لها عوامل الإثمار وصورة الخصوبة في رمزهم النخلة. أيضا إذا قزى يعني من قصص قوما آخرون أذلوهم وأهانوهم بحرق نخيلهم حتى ينظر إليهم من بعيد أو ينظر لهم من بعيد كأن النخيل المحروق المتغطي بالسواد كأنهم نساء شاهدات على ذلك الذل والمأتم، وهذا في العصر الجاهلي، حيث قال الأعشى: وأيام حجر إذ يحرق نخله ثأرناكم يوما بتحريق أرقم، كأن نخيل الشط قب حريقه مأتم سود سلبت عند مأتم. وهذا دليل واضح أن العرب كانت تعتز بالنخلة الموجودة عندهم سابقا، وهي إلى الآن موجودة في بلادنا وفي المحافظة أيضا. وأيضا من الحفاظ على البيئة في العصر الجاهلي ما رأيناه وسمعناه من قصص القوم البائدة. قصة ملك العرب كليب أو وائل بن ربيعة عندما يقول: أينما تأتي السحابة وتقع فإنما يثمر عنها من خضار فهو في حماية. وما الحرب التي استمرت 40 عاما إلا لحماية تلك البيئة، حماية الملك، حيث أدرج أبياتا يقول فيها: يا طيرة بين نبات أخضر جاءت عليها ناقة بمنكر، إنك من حمى كليب الأزهر حميته من مدحج وحمير. وهذا دليل على أن العرب تحمي حماها وتحافظ على البيئة الطبيعية سواء متحركة أو صامتة. ولقد استعملوا المعنى المجازي لهذه الأنواع من الشجر في مواضعها المناسبة، فكان استعمالهم لها في موضع القوة والصلابة والشدة والإحكام. وطبيعي أن تحتاج تلك الأشجار الجبلية إلى صلابة العود وقوة الجذور والأغصان لتتمكن من مقاومة الظروف النباتية والصعبة. قال الأعشى: ونحن أناس عودنا عود نبعة إذا انتسب الحيان بكر وتغلب. والنبعة موجودة في محافظتنا ولكنها قريبة الاندثار، ويطلقون عليها بمسمى آخر في هذه المحافظة تسمى الشوحط، وهي شجرة يستخدم منها الرماح والأقواس سابقا في الحرب، وأيضا يصنعون منها الآن، إلا لجميع الأشجار الموجودة في أملج، وقد أكون اقتصرت على الشجر وشيء بسيط من النبات. وأيضا كانوا يكنون عن الضعف بشجر السدر لخوره، وعن القوة بالنبع ولشدته ورزاءته. قال المفضل:
وجدنا السدر خوارا ضعيفا وكان النبع منبته وثيقا. وهذا طبعا السدر موجود في هذه المحافظة بشكل كثير، ويستخدم هو والنبع والسدر والأثل في صناعة السفن في هذه المحافظة. ويأتينا بعد ذلك الحديث عن صيدية الأشجار، وهي شجرة البان من عائلة الرتنجيات، وتكثر في الجزيرة العربية، ويطلق عليها في هذه المحافظة شجرة المورينجا، ولها 13 نوع، ولكن يطلقون عليها في هذه المحافظة وهي موجودة، ويطلقون عليها اسم اليسر باللهجة العامية. تستخدم كعلاج لهم، وأيضا زيتها فيه فائدة كثيرة، وأيضا لها استخدامات طبية، وتستحمل العطش إلى ما يصل إلى 95% من مدخولها للمياه. ولها أفرع مستقيمة قليلة جدا، ورأينا في وقت متأخر جميع المزارع في هذه المحافظة يتغنون بها ويزرعونها. وأيضا الشعراء في العهد الجاهلي تغنوا بها كثيرا، لأن الشاعر في العهد الجاهلي لا يتغنى إلا بطبيعته، وهي الطبيعة مثلا الأحجار والأنهار والجبال، وكذلك المها والخيل والناقته، وأيضا يتغنى بتلك الأشجار استخداماتها لهم الحياتية. عنترة بن شداد وهو في العصر الجاهلي بقوله عن شجرة اليسر أو المورينجا أو البان: يا طائر الباني قد هيجت أشجاني وزدتني طربا يا طائر الباني، إن كنت تندب إلفا قد فجعت به فقد شجاك الذي بالبين أشجاني، زدني من النوح وأسعدني على حزني حتى ترى عجبا من فيض أجفاني. ولا يفوتنا في هذا المقام أن نتحدث عن الشجرة الأثل، وهي موجودة في هذه المحافظة، وكما ذكرنا سابقا بأن لها استخدامات عدة، سواء في بني بيوتهم أو في صناعة سفنهم، علما بأن هذه المحافظة كانت تملك 350 سفينة، أو كما يقولون سنبوكا، الكبير يحمل منها 120 طنا وبما يقيس. فهذا في العصر الجاهلي كان استخدامهم لهذه الأشجار. كانت تستخدم حمولة للضعائن، وتستخدم أيضا يصنعون منها الأقداح، وأيضا خضرته اللامعة ولهيبه المتقد جعلهم يستشهدون به. وأنطق ذلك عروة بن الورد في العصر الجاهلي وقال في ذلك متمثلا: فإنكم لن تبلغوا كل همي ولا إربي حتى تروا منبت الأثل. ونذكر شجرة السمرة أو شجرة السمر، وقول امرئ القيس فيها في العصر الجاهلي وهو الملك الضليل: كأني قداة البين يوم تحمل لدى سمرات الحي ناقف حنظلا. فهذه الشجرة موجودة في العصر الجاهلي، وهي أيضا موجودة في عصر صدر الإسلام، في عصر الرسول صلى الله عليه وسلم، وحضر تحتها بيعة الرضوان. ويكفيها فخرا بأن الرسول وصحابته أقاموا تحتها وأقاموا صلحهم. ولنا في هذه المحافظة منها الكثير، فعندنا
وادي جنوب هذه المحافظة يسمى وادي صمر، يبعد تقريبا 60 كيلو عن هذه المحافظة، من العصر الجاهلي إلى العصر الحديث، وهي موجودة تصارع كل العوامل الجغرافية. أما في العصر الأموي فنجد أن الشعراء منشغلون بحب الطبيعة التي يجدون فيها تهدئة لخواطرهم ولواعجهم الملتاعة فيما يخص ديارهم ورموزهم، ثم رحلتهم عبر الصحراء وتجاربهم مع رموزها الطبيعية. يقول الدكتور شوق ضيف: وقد مضى شعراء العصر الأموي على سنة آبائهم الشعراء، غالبا مطولاتهم بوصف أطلال الديار من حب الطبيعة، إذ يفتتح الشاعر غالبا مطولاته بوصف أطلال الديار. ولنا في هذا العصر الشاعر الأخطل يتمثل في قوله: وما روضة خضراء أزهر نورها بالقهر بين شقائق ورمال، بهج الربيع لها فجاد نباتها ونمت بأسحم وابل هطال. ننتقل إلى العصر العباسي، وإن الشعر في ذلك العصر وفي البيئة المشرقية كان حياً، وللحياة الاجتماعية في ذلك الوقت كما كان وحياً لهما في غيره من البيئات، وكان ناتجاً لعوامل من شأنها أن تنتج مثله في العصر العباسي، عصر الحضارة والأناقة المتمثل في كل شيء حتى في فن الأدب، حيث نرى الشاعر البحتري في العصر العباسي يتمثل قائلا: أتاك الربيع الطلق يختال ضاحكا من الحسن حتى كاد أن يتكلم. وهنا الوصف جبار. وننتقل إلى العصر الأندلسي، إذ كانت الطبيعة بمعطياتها الجديدة من رياض وحدائق وبرك أثرت في الشاعر العباسي وكذلك الشاعر الأندلسي، فألهمته الأساليب الرقيقة السهلة الرشيقة، فإنه فاق أخيه الشاعر العباسي لتنوع الموضوعات، وتوسع فكان أكثر براعة وابتكارا ودقة تصوير. ولنا بإسحاق إبراهيم خفاجة حيث يقول: يا أهل أندلس لله دركم، ماء وظل وأنهار وأشجار، ما جنة الخلد إلا في دياركم، ولو تخيرت هذا كنت أختار، لا تخشوا بعد ذا إن تدخلوا صغرا، فليس تدخل الجنة أو تدخل الجنة لا تدخل الجنة بعد النار، والعياذ بالله. أما بعودنا لحديثنا السابق عن النخلة وهي الرمز الشموخ، وما السيفين وخلفه النخلة إلا يدل على ذلك الاهتمام التي توريه دولتنا الحكيمة للحماية بالبيئة وما حولها
بالطبيعة عامة، ولكن في هذا المقام نتحدث عن جزء من البيئة وجزء آخر من الطبيعة. وأيضا ما صدر عن سيدي صاحب السمو الملكي بإقراره الشرق الأوسط الأخضر إلا دليل لاهتمام سيدي بهذه البيئة والطبيعة، وتمخض عن تلك الرؤية جمعية أملج الخضراء التي استضافتنا في هذا المساء. حقيقة لا يفوتني أن أذكر الجهود المبذولة من محافظة أملج في إثراء الطبيعة، سواء بالغرس أو بالزيارات أو بالتحفيز أو بالدعم، وأيضا رئيس بلدية محافظة أملج ويمثلنا منهم هنا بعض الشخصيات، وكذلك ما نجده من اهتمام على صعيد خاص. نجد أشخاص يهتمون بذلك بأن ينهرون عن قطع الأشجار، لأن قطع الأشجار وهو منافي للغرس كان بمثابة قتل النفس من العصر الجاهلي إلى اليوم، وقد يحكمنا عرف في ذلك، قد لا يزوج وقد يخرج من القبيلة، لأن الشجرة الخضراء لها ثمن غالي عند أبنائها. وأيضا لا يفوتني في هذا المقام أن أرثي بدعاء صادق لصاحب هذا الصرح العظيم اللواء الدكتور مساعد سلامة الفايدي لما قدمه بصرحه العظيم لخدمة العلم والعلماء وتسخير ذلك للمحافظة، فنسأل الله أن يجعل كل ما قدم في موازين حسناته. شاكر لكم استماعكم، والآن المايك لدى معلمي وأستاذي الأستاذ مطلق.